البنات، كي دايرين الكبيدات؟ بخير؟ لاباس عليكم؟ كي دايرة صحيحتكم؟ نتمنىكم يا ربي تكونوا بصحة جيدة واحوال جيده. كنتمنى يا ربي تكونوا كلكم الكبيدات بخير وعلى خير. فيديو جديد ان شاء الله ونهار جديد ان شاء الله الرحمن الرحيم. اليوم جيت عند ماما باش نشوف، لقيتها موجده لنا واحد الرفيسه ما شهيتكم فيها يا الكبيدات. مع اليوم الشتا والبرد، قالت لك علاش ما نديرش رفيسه وتجمعوا البنات. جات اختي الكبيرة وجيت انا وكاينين خواتاتي كاملين مجموعين اليوم. المهم فيديو spécial اليوم، تبعوا فيه وكثروا من les likes وكثروا من المشاهده، بارطاجيو مع الحباب والاصدقاء باش هكا نزيد انا ندفع نهار على نهار وندير فيديوهات نهار على نهار. المهم نخليكم مع الرفيسه، ما تصابيوش، غنعاود نرجع لكم. قبولتي لكم. في الفيديو البنات غادي تسمعوا الصوت ديال فاديه، ولكن في المونتاج انا اللي كنمونطي، donc انا اللي غتسمعوا الصوت ديالي. فهنا الدجيجه اللي غادي نديروا بها الرفيسه ان شاء الله البلديه. نتابعوا معايا، ان شاء الله غادي ينال الاعجاب ديالكم الفيديو. من بعد ما ذبحها بابا وسالا، دابا هنا ماما مسكينه هي اللي كتريشها، كدير ليها الماء سخون دغيا، داك الريش ديالها كيطير. يعني ما داش بزاف ديال الوقت، 10 دقائق صافي تريشات، ولا قل من 10 دقائق وصافي. باش نديرو بها واحد الرفيسه بلديه يا البنات بالحرشه، كيقولوا لها قيله مدوصه، ما عرفتش. المهم تسنينا اختي الكبيرة حتى جات وتجمعوا خواتاتي كاملين عند ديك الرفيسه. جات غزاله الصراحة وجات بنينه، وبالدجاج البلدي حتى هو جا فن فيها البنات. صافي هنا ماما غادي تبقى تريش الدجاج حتى تريشو مزيان كامل، وعاد غادي تدخل تغسلو بالحامض وداكشي. واصلا الدجاج البلدي كيكون نقي، ما كيكونش فيك داك الريحة. هي الدجيجه ديالنا بلديه، تسنى غادي شي رفيسه، دجاجه بلديه زوينة ومعشوه وكذا، داكشي زوين. هنا نهار البنات جا الموعد ديال اننا نديرو المدهوصه، فماما بدات بالحرشه هي الاولى، وكانت هنا déjà اختي الكبيرة وصلات فعاونتها حتى هي، انا كنت غير كنصور. صافي هنايا الحرشه déjà راه دارتها وغادي طيب، نخليها تطيب عاد غادي نوريكم المقادير الاخرين ديال الفيديو. اليوم غادي نديرو مدهوصه غرباويه. المهم غنحتاجو فيها لقامه البزار، غنحتاجو فيها الملحه، غادي نحتاجو فيها سكينجبير ولقامه ديال المدوصه والثومه وكنور ديال الدجاج وراس الحانوت والحلبه تاهما تجيبهم ماما. هنايا الزيت بلديه مع زيت رومية، وهنايا البصله، وهنايا هذا هو الدجاج البلدي ديالنا، وحتى ربيطه ديال القزبر بعدنوس هو ضروري يكون. وهنايا ها هي الحريشه ديالنا، ها هي كطيب وصافي. هذه خليكم معايا باش تشوفوا ان شاء الله كيفاش غادي تجي. هنا البنات غادي نشدو داك الدجاج البلدي ديالنا وغادي نديروه في الكوكوط. شوفوا الدجاج البلدي هو تيكون ضعيف، ولكن راه البنه كتكون بالعظم، كيكون بنين بزاف وكيكون معشب وزوين. donc الدجاج البلدي بدون انني نذكر الفوائد ديالو فهو صراحة راكم كاملين كتعرفوا زعما الدجاج البلدي راه زوين، ما تتكونش فيه، لاحظت ان تلك ريحه الزفوريه ما كتكونش فيه الدجاج البلدي. فهنا البنات درنا كاس ديال زبيته بلديه مع زبيته رومية، وكذلك درنا لقامه سكينجبير وداكشي وبزاف ديال الكنور وداكشي وصافي. هنايا ماما غادي يعني غديري فيه، تزيد عليه البصيله باش تخليه يتقلى مزيان، عاد غادي تزيد هاد البصله هذه. البنات كانوا الا شفتوا درنا كثير، لا راه كتذوب وكطيح، ما كتبقاش بهاد الحجم هذا. صافي البنات، ومن بعد ان شاء الله نرجع معكم وتشوفوا الطريقة. vraiment هاد الرفيسه جات غزاله مدهوصه en fait، ماشي رفيسه. هنا البنات صافي ماما راه دارتها فوق البوطه كتقلى، صافي تتقلى مزيان وداك البصله تنزل، والحريشه ديالنا راه en même temps كطيب، وهنايا كتحركها ماما. شوفوا الدجاج صراحة جات زوينة، جات زوينة بزاف، ما بقات منا حتى شي حاجه، والمدهوصه ديال الحرشه الصراحة كتجي زوينة. راه مرقنا المريقه ديالنا الدجاج، وهنا غادي ندير الثومه، غادي نحطها على هذا الشكل هذا وصافي. هنا الحرشه ديالنا صافي راه قريبه طيب، صافي نرجع معكم من بعد ان شاء الله ما توجد الرفيسه. السلام عليكم البنات. ها هو هذه الحلبة، هاي déjà راه مغسوله، هذا راس ديال الحانوت، الحرشه ديالنا ها هي، الكوكوط ديالنا ها هي كطيب. هي راه خليكم معايا ان شاء الله حتى المرحلة ديال الاخيرة. هنا البنات نساو ما صوروش الرفيسه كيف ما هي، فطلعت دغيا خديت غير القيطه وخرجت. هذه هي الرفيسه، جات vraiment غزاله بزاف البنات. المهم كي تشوفوا البنات كاينه الشتا، وحنا دابا غاديين خارجين. كيعجبني انا بعدا في هذا الجو نخرج فيه. ايوا حنا غاديين، خليكم الكبيدات معنا. ولكن كنظن جا عندنا عمي قال لك يلاه نوصلكم في هاد الشتا، جا عندنا مسكين بغا يدينا، الله يكثر خيره. خليكم الكبيدات معايا. المهم. المهم كي تشوفوا البنات، انا وصلت عند مرات عمي. 6 هذه لا وصلت قريب. هنا البنات مشينا لقيناها موجده لنا الغدا، دارت لنا هاد la salade vraiment لي زوينة بزاف، ودارت لنا الدجاج محمر، vraiment كان غدا زوين، الله يعطيها الصحة وكبرات بينا بزاف، لا يخطيها لا يخطي العائلة باكملها. هنايا البنات كاس ديال اتاي وقت ديال الكاسكروط، ما هزتش معكم كاع الكاميرا باش نقول لكم شنو كاين، وتتبعوا معنا الفيديو حتى الاخير، اكيد غينال الاعجاب ديالكم. coucou البنات، تشوفوا احنا خارجين نطلقوا زينة شي شوية. البرد البنات، البرد كي تشوفوني انا درت القبعة على راسي، كيقهرني انا البرد، صافي كيسالي معايا البرد. شوفوا البنات احنا خارجين نطلقوا زينة شي شوية. شوفوا على الجو البنات كي داير. شوفوا البنات هنا زريده، ما عرفتي منين صبات الشتا، تبارك الله بحال اللي نورت والله العظيم. الجو مغيم مغيم بزاف. انا من ديك النوع اللي كيعجبني هذا الجو نخرج فيه، واخا كاين البرد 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 البرد. شو السما كاين مغيمه، شوف كاين الغيم. الحمد لله والشكر لله على النعمة اللي عطانا سيدي ربي اليوم. هنا البنات كملنا الخريجه ومشينا لواحد القهوة كاينه سميتها نابولي، vraiment قهوة زوينة بزاف بزاف بزاف. ومشينا قلنا علاش لا اننا ما نصوروش معكم، فتعمدنا على اننا نصوروا ونوريكم هاد القهوة هذه، هي vraiment قهوة زوينة بزاف البنات، تحتاج انها تصور. صافي هنا كنبين لكم كيف دايرة وهذاك الشيء، حتى الماكلة عندهم زوينة بزاف، وعندهم يعني واخا شوية غالية mais الماكلة زوينة، و l'espace هو زوين بزاف ونقيقي بزاف. صافي هنايا كنوريكم خرجت زعما الخرجه زوينة، كانت جات اختي ومناسبة اننا نخرجوا، فخرجنا وصورنا ما نسيناكمش. هنا كانوا حطوا لنا الموني، صراحة ال menu passable، يعني كاينين اثمنه شوية غاليين ولكن quand même يعني ماشي غاليين بزاف وماشي رخاصين بزاف، وحتى الماكلة عندهم زوينة بزاف، و l'essentiel هو ان البلاصة vraiment زوينة بزاف. هنا كيحطوا لكم مقبلات شوية ديال زعلوك وشوية ديال الخبيز. وصافي هنايا كنت خديت انا برجر ديال فروماج، ديال جميع انواع الفروماج، وصافي وجالسه كنصور لكم هنايا. vraiment كانت البلاصة زوينة بزاف، والماكله حتى هي كانت غزاله بزاف. المهم البنات كنت شفت واحد ال commentaire كنقرا وانا نطيح في واحد ال commentaire، قالت لي واحد البنت بان ما تثقيش في الصحابات. بغيت نقول لها فعلا الصحابات ما فيهمش ثقة، ولكن ماشي كلشي بحال بحال، ماشي كلشي كيغدر وماشي كلشي. المهم الثقة ما بقاش عامة في كلشي، ولكن عطي نيتك وعطي قلبك وربي راه حاميك. المهم بغيت نقول لكم بارطاجيو هذا الفيديو مع البنات ومع الاصدقاء ومع الصحاب والصحابات والعائلة وكلشي، باش هكا تزيد القناة تنفاعل اكثر واكثر. وباقي ان شاء الله فيديوهات جداد، وباقي ان شاء الله الخير جاي من هنا لقدام. كنبغيكم بزاف بزاف بزاف. دوزوا للتيك توك راه كاين الجديد.